اهلا بكم، اهلا بكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم، على سلامتكم معنا في هذا العدد الجديد تاع الدولة خلي. على سلامتكم في هذه ال 45 دقيقه، ان شاء الله تجمعنا كيف كيف، ان شاء الله تكون خفيفة علينا وعليكم انتم اللي وراء الشاشه. ما تنساوش تقعدوا دائما تواصلوا معنا من خلال les inscriptions تاعكم، من خلال الرسالة قصيرة 66030 باش تسجلوا روحكم وتدخلوا في مرحلة ال casting. احنا مقربة نهاية هذه السنه، وبالتالي رانا نوجدوا للتسجيلات الخاصة بشهر جانفي. لازم تعرفوا ديروا اللازم فيما يخص كيفية المشاركه. من بعد تمروا مرحلة ال casting، بعد مرحلة ال casting يعطوكم تواريخ تاع التسجيلات وتعرفوا وقتاش تجوا. كيما bien sûr les 22 اللي حاضرين اليوم، قاعدين هنا محضرين معنا نهار اليوم. مثلا صديقنا اللي ولا الاخت، الاخ صديقنا عبد الرحيم 21، هو الوافد الجديد. سي عبد الرحيم، مساء الخير. مساء النور. واش راك سي عبد الرحيم؟ لاباس الحمد لله. لاباس خويا عبد الرحيم. دخي درت هكذا SMS واحد ولا زوج ولا نص واحد؟ زوج. زوج. ايه. هيا très bien. عبد الرحيم منين؟ باتنا. باتنا، مرحبا بك سي عبد الرحيم. زوج، كيفاش بعثتهم هكذا؟ بوتر شفيت ولا؟ هكا 20 jours راني. هاد 20 jours على اليوم؟ إيه. ما نظنش. ها واحد فايته فايته. فايته، ما عندها سيدي ما بزاف. عليناش. واش يدير عبد الرحيم؟ لاباس الحمد لله. واش درته؟ واش مهنة؟ بيتزاريو. بيتزاريو. إيه. يا سيدي مرحبا بك صديقي بيتزاريو. نعرف والله عندنا واحد l'habilleuse extraordinaire، الاخت سوسو، الاخت سوميه، معروفة في الكوكب الارضي كامل، انه مثلا بيتزاريو تعطي له طابليه orange، هذا تسمى ان شاء الله راك داخل في danger. سي عبد الرحيم مرحبا بك واسمح لنا، ومن بعد اسمح. نبدلوا لك اللبسه تاعك بالك في الوقفة الاشهاريه الاولى. ودوكا شوف لي مع l'ordinateur يهضر اش راح يلعب معنا نهار اليوم، مع bien sûr ان شاء الله نديروا حصة خير تاع البارح. خير البارح كانت عندنا 100 مليون ومشات، صح؟ top. معليش، مبروك عليها مبلغ تاع 20 مليون سنتيم numéro 10. eh non، eh non، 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 eh non، oh là là، محمود، I'm sorry محمود. ليجيا اليوم تلعب معنا بالعاصمه، تحفوا عليها شوف هذه. كوسام ليديا اللي جاتنا من الجزائر العاصمة، تبلغ من العمر 21 سنة، célibataire. ليديا étudiante في ال journalisme، من مشجعات اليوسما d'Alger والميلان AC. تحب تسمع أغاني الهاشمي قروابي. بلك يا عمري ومشي جاهد وهداك الغلغال، حكمي قصيتي عند الناس اللي تبيع غالي، احكي محبتي قول لها راني نحب مازال، مشتاق في بها في وهر ساكنة غزالي. ال banquier تعيط له ماكاشا، والهدف ديالها من المشاركة في برنامج جدي ولا خلي أنها تربح مبلغ تدير به des voyages. نتمنوا لك كل التوفيق يا أخت ليديا. إيبا! سلامتك الاخت كوسم ليديا. انا عمي كوسام. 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 كوسام ليديا اللي احنا في l'émission درنا ليديا، ما بيش علاش، mais ما c'est pas possible، ما بيش علاش نقول لك ليديا. هي bien sûr انا تعرفنا على في الصورة ولا شفنا ال VTR وين راهي étudiante dans quelle année راكي قلتي لي؟ deuxième année. deuxième année، نعم، من مناصر فريق اتحاد العاصمه، نعم، هو فريق اللي يموت عليهم، même هما يموتوا عليك والله العظيم. ميلان AC وفريق اليوسما d'Alger، c'est tout à fait normal. ال banquier كتبتي غادي نقرا مليح ولا باك راني غلط ولا؟ ماكاشا. ماكاشا يحب يقول Enfin, c'est un code familial. C'est un code familial. Donc, حب يقول banquier fait partie de votre famille. ما كنتش على بالي. Non, ماشي banquier, mais bon. Donc c'est un code familial. يحب يقول ماكاشا. بالك حاجة ماشي مليحة، بالك جواب. si si مليحة. c'est حاجة مليحة. تسمى par exemple كي نقول لك تيا ماكاشا تسمى حاجة مليحة، تسمى شكون top. ماشي ماكاشا، ماكاشا. ماكاشا، تسمى انت ماكاشا تسمى ما كاين والو. ولا ما فهمتش. ما فهمتش، ما فهمتش. مش نعرف مش دوك واحد يجي يقول لك نسمي ال banquier شحال فلاح. دوك انا من حقي نقول له يا اخي فهمنا باش واش معناتها، نتعلموا نثقفوا. دوك حنا حبينا نعرفوا ماكاشا هذه اللي فيها à la fin. Sorry، عندي message perso نقولوا للمدام ديالي: مدام، طفي التلفزيون، خاطش مدام تاعي قالت لي هنا في البلاطو دير واش حبيت، تخرج نهضروا هضره اخرى. Donc بالتالي هنايا انا ندير واش نحب. قولي لي ماكاشا واش معناتها؟ دوك نقول لك. تفضلي. اسمع، je m'assois هذاك لازم تحفظ la langue. Bon، بابا كي كان jeune، enfin قبل ما يتزوج، كان célibataire. كانت la cousine تاعو تعيط له ماكاشا. اه d'accord. ومن بعد راح من تما ولاو يعيطوا له ماكاشا وانا نعيط له ماكاشا. هو ال banquier ديالي. سبحان الله العظيم. اذا تحصلنا على مبلغ، كتبنا بلي ان شاء الله فيها un tour du monde، un tour du monde. انت normalement d'émission ديرها مع ميجي. شوفي، ميجي يحب les cas هكذا كيما تاعك فيها. donc ماذا بيك برك انت تشوفينا مع remarquيتي بلا كي تشوفي روحك بزاف في التلفزيون؟ ايه، باش نشوف روحي كشراني. بصح ما جاياش. Je m'attendais pas، non، je m'attendais pas. Moi aussi je m'attendais pas. ما انا بصح mais bon، انا هكذا كل يوم نستقبلوا واحد. راح نقول لك حاجة واحده، الاخت ليديا. Oui. من العاصمه، من شيفالي، نتمنى لك حظ سعيد. Merci beaucoup. اليوم كاين واحد راهو زعفان malheureusement، mais bon، هذه هي الدنيا، مش راح دير، سبحان الله، لا غال محمود، c'est la vie، voilà، فهمي، c'est la vie محمود. وراك لا نموت عليه. ثاني. هم ديتو. سبحان الله، لا محمود، لا غالب، il faut faire des choix. درت un choix، واش راح دير؟ سبحان الله العظيم. واش عندنا اليوم؟ بوراك كروفات وشربت شربه vermicelle. صح، حنا هذا اللي راهو يدير les objets هذا بسلامته، يكون ياسمين يا يموت على الماكله، parce que عندنا علاقة غير بالماكله. والمبالغ نعرفوهم من 500، 5 دينار عفوا، الى غاية 500 مليون سنتيم. هذه كانت العام اللي فات، وهذا العام زدنا لهم 500، حاب يقول مليار سنتيم. C'est bon، on y va، نبداو السلسلة الاولى تاع، قلت لها السلسلة الاولى تاع سته. نبداو يعني بقى، يلا تدعوا. صحيح. خير، نسيت روحي. دقيقة، قالت لي نحي الشابو، قلت لها OK، نحات. بعد غير نحات الشابو هكذا، حبيت تنحي شعرك؟ نحي شعرك. Non. نحي شعرك، زيد نحي. خير، نسيت. Vrai هذا ولا تاع vrai vrai؟ شنو؟ شعرك. Non، vrai. شو هذه دنيا بالك، هذه دنيا معاكم هاد الايامات، والله كلش هذه دنيا، هذه سقسي يا اخو. دوكا c'est bon، زيدي شوفي روحك bien، زيدي شوفي روحك. Regarde. شوية. C'est extraordinaire. رقم 6، مدام نصيرة. حاضر، رقم 6، مدام نصيرة اللي هي اختصاصية حقيقة في فن البوراك. بوراك. بوراك اللي justement تحبوا ليجيا، اللي هو البوراك تاع الكروفات. هاكي معروض على بوراك. هاكي صحيح. مدام نصيرة تفضلي، أول علبة. الله الله، أول علبة حليتيها 300 مليون سنتيم. ماشي عوايدك. ماشي عوايدك، بصح انت اول علبة حليتيها 300 مليون سنتيم. زيد زيد. Numéro 8. رقم 8، صديقنا بوسعد، numéro 8. شو بوسعد؟ السلام عليكم سفيان. واش راك صديقي؟ والله الحمد لله، رحمة ربي، وانتم واش راكم؟ والله لاباس الحمد لله. C'est des moments هذوما واحد l'émotion راني فيها ما تقدرش تصور. اللي جا رايحة اليوم l'émission. بوسعد، حلي العلبة تاعك، اعطيني بوراك crevettes royal. ولا 5 دينار. ولا 5 دينار، voilà. صحيح. هايلة، 10 دينار. نطلع له في ال moral، طلع لك في ال moral. لا غالب محمود، لا غالب، كاين اختيارات في الدنيا هذه محمود، لا غالب خوز، اسمح لي، لا غالب. ليديا غير الخير، انا عم بالي حليتي بواطه وكملتي. لا لا. صبر في السيد انا. واش درنا؟ Tonton بوجمعة. عمي بوجمعة. Tonton بوجمعة. عمي بوجمعة. Tonton بوجمعة. Tonton بوجمعة. Tonton بوجمعه. حظ موفق ليديا. La boîte please. يا ربي يا ربي كاين بوغاك يا ربي. بابا بابا. يا ربي ان شاء الله كاين بوغاك. ابعد. هاي 50,000 دينار جزائري، 50,000 دينار جزائري، 50,000 دينار جزائري. Numéro 5. Numéro 5. Tata اسماء. إيه tata اسماء، قولي لي tata اسماء. علاش tata مازالها لا هو صغيرة؟ Tonton من هيك وهي ماشي كيف كيف. هي مازالها صغيرة. مازالها. طليتي على les bris de famille. Oui. مدام اسماء. ليديا. البارح خبطينا ب dos d'âne من الكبار. الله يعطيك ما تمني حاجة خفيفة، شربه vermicelle. ان شاء الله bonne chance. ميرسي. ايوه. يا سلام يا سلام يا سلام. وشنو هذا النحس هذا اللي هو معاك؟ ماك تشوف. وش هذا الزهر هذا اللي الله الله. علاش واش علاه؟ خا tonton بوجمعة سلكنا. Numéro 11 لاميا. 11 مدام لميا، انسه لميا، واش راكي يا انسه لميا؟ تيليمسان. Bonne chance. ما لقاش عندك شربه vermicelle؟ ان شاء الله يا ربي. صحيتي اعطيني المهم شربه حاجة vermicelle. خفيفة. عايش يا مليحة. امين 31. مينو 31. مينو 31 امين. نروحوا العلبة رقم 2 صديقنا محمد امين. حنا برك بدلنا له اسمه، برك درناه مينو 31. 31. 31. 31 مينو هات بيرة كروفات يا سي محمد، داك على البحر تا. فيها ان شاء الله. فيها؟ فيها. تعرف بيك لحم. فيها oui فيها oui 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 فيها مينو، oui فيها مينو. مينو فيها 200 مليون، هذه فيها 200 مليون. اول اتصال تاع البنك. يا سلام. نعم. Bonsoir. سبحان مبدل الاحوال. موالف السلام عليكم. اليوم bonsoir. كاينه. خلينا نمشي حساب la gamme. Bien sûr. واش من رمضان؟ غزلان من عنابه. دقيقة نسقسي مدام ناديه parce que ياباك عندها l'archive تاع كاع اللي جازو معانا. غزلان تاع عنابه. غزلان تاع عنابه. فكرنا بكاش حاجة باش dentiste. مدام ناديه تروى عندك هذه؟ شفيتي عليها غزلانه؟ هاي ما شفتش عليها مدام ناديه، تسماك تهضر وحدك. مش وقتي. Jamais. لا لا قالت لك jamais يا باك؟ لا ما عدتش عليا. لا ما عدتش عليك هذه. ما كنتش حاضره. واحد هذه على بالك. هذه ما سقساتكش، هذه راحت هكذا واحد تلعب. قال لك هذاك الوقت كنت مازال ما بديتيش تشوفي l'émission. وقتاش بديتي l'émission؟ قال لك تشوفي هكذا à peu près. Les saisons كل؟ Pardon؟ تفرجتهم الكل؟ وما شفيتيش على غزلان هذه تاعنا؟ ما شفاتش عليها، ما ماركاتهاش لا غالب. المفيد شوف يا خويا bonsoir وكذا ايه من الاخر. ايه قال لي خلينا من bonsoir هذا، قول 10 ملايين. 100,000 دينار جزائري، 10 ملايين سنتيم. 10 ملايين سنتيم للتذكير، معلومة صغيرة فقط على الجانب، هي مبلغ للاخت ليديا في حوالي ساعة ونص même pas تاكلو، يعني c'est rien. Donc هي دي ولا خليها، تقول لي خليه بالعقل على الطالب وطن. خليه خلي 100,000 دينار جزائري. أول عرض يقدمه البنك لليديا قسم من العاصمة نهار اليوم، عرض محتشم من صحة التعبير، خاصة وأنه ما ضيعناش مبالغ كبار كبار بزاف بزاف. Sinon bien sûr مشات لنا ال 200 مليون و 300 مليون سنتيم. تواصلوا معنا 66 030 أو 36 00. حلوا ترجعوا لهم. On y va. Numéro 15. 15. مصطفى. صديقنا مصطفى رقم 15. Navigateur. Navigateur، navigateur صديقنا مصطفى. هبا كاين الله. كاين navigateur، كاين navigateur le métier، وكاين navigateur كاين c'est deux métiers différents. La marine. انت تهضري هكذا naturel ولا كي نلعبوا؟ Non ولا غير sérieux. كي تهضري هكذا؟ راني نهضر normal. صحة. عادي. باش نعرف. يعني. نقدر نفتحها. La marine. بوراك كروفات، تفضل استاذ. 50 دينار، 50 دينار مليحة. زين، شحال قلتي لي؟ 19. محطولي تاعنا. محتولي. عيب كبير اللي جا راحت عند محتولي. موح ما عندهاش علاقه، بصح شربه vermicelle في هذا البرد تسلك خويا، تسل épicée. épicée épicée. علاه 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 خويا، كنا ملاح، علاه علاه، حرام عليك، خليني نلحق باش تحل العلبة. هذا وين بدات l'émission، قضيت علينا تماما من الاول. Catastrophique. نعم. Catastrophique. Non، zacastrophique هذه. معليش، مليار. هذه شوية فوق. مليار هذه، مليار. هذه مليار. حرام عليك. Vas-y. Vas-y يابا. ديري واحدة. 12 محمود. محمود. محمود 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 مورا محمود محمود محمود. Tu as osé. محمود تسمى مسكين. انا عن بالي خليتيه مع la fin باش محمود بالك. صح سيدي، عطيني رايك. محمود تفتحها لا bon، هو ما عليك ولا مقود زعف كيف يقول لك افتحيها. حاب نقولها حاجة بقى. محمود نفتحوا نجي. حاضر، قال لك ارواح خويا. حاب نقولها حاجة برك. دقيقة محمود، هذه فكرتني في الطلعه، كي طالع كان طالع مايكل كورليوني، كان طالع في الطلعة وفي الطوموبيل كانوا قتلوا له مرته يا اخي، طردقوا له la voiture ومنه. حاب تقول حاجة؟ نقول لها حاجة. قول حوايج. نقول لك حاجة: معذرة، لا تبكي ولا تدمع عينيك، فقد فات الأوان. أنا لست معطفك الذي تلبسيه وقت الشتاء وترميه وقت الصيف. أقسم بالله إني أعطيتك كل الحب والحنان الذي أكنه لك والذي بين يديك. سبحان الله. أي فتاة أنت وأي قلب تحملين؟ ما أنت إلا زوبعة ترميها الرياح حيثما هبت. فالآن كوني حربا ضدي، فأنا لن ولن أخشى الانهزام. هو ماذا به، خسارة كان كملتها وان شاء الله نلقى مليار في ال boîte تاعي هكذا باش تجي bien على بالي ابعد. وانما لم اجد مليار، اجد خير من المليار. تفضل يابا. قال لك راني بالكلينكس، راني بالكلينكس. قال لي معليش، راك دموع، راك فيضانات. واش حدير؟ واش حدير؟ في خطر محمود. قال لي في خاطر محمود وفي خاطر الكلمات هذو قاسني، فكرني في ايامات بكري وخرج لي الكلينكس. 20 مليون سنتيم، 200 الف دينار جزائري باش ياخذ عليك البونكي العلبة تاعك اللي رقم 10 رقم 10 نهار اليوم. هل تدي ولا تخلي هذا العرض يا اخت ليديا؟ معليش، je vais continuer. Yes، donc تقولي لي يا ندي يا خلي. نخلي. نخلي كيفاه؟ نخلي. خلي ماشي يسمعك. نخلي. نخلي ولا خلي عايدة، اي والله خلي. يا حلو ديال العلب. محمد امين. محمد امين 16 صديقنا محمد امين من بومرداس. تفضل يا محمد امين، افتح لنا العلبة تاعك، اعطينا شربه vermicelle. ان شاء الله. Bonne chance ليديا. انا نحوس على نستنى غير وقت يخرج لي مليار. انا normal. مليار normal. واش نديرو؟ محمد امين. Bonne chance ليديا. Merci، c'est gentil. ايبا عبد الرحيم. عبد الرحيم هذا ولا ما تبداي به، قولي لي علاه، parce que هذا هو اللي خرجك في l'ordinateur القرعة. سبحان الله. صديقي بيتزايلو دير لي بيتزا يبعثهم في السماء قيس 2 كيلومتر تعاودوا يحطوا هكذا. عبد الرحيم Ah oui. سبحان الله. Ah oui يعجبني. Ah oui. سبحان الله. عبد الرحيم في باتنا، باتنا ولا في الجواه تاع باتنا؟ واد الماء. واد الماء. هاي normal. مرحبا بك عبد الرحيم. هات شربه vermicelle، مش من اختصاصك بصح هات شربه vermicelle. تفضل. مليار. دوك تكون واحد لو boîte تقول لنا مليار. 50 مليون سنتيم، 50 مليون سنتيم. نزيدوا واحدة la dernière، واحد يجينا appel ويجينا appel ويجينا appel. Numéro 9. ال neuf صديقنا مروان. البارح قال لي visite تاع فكرون 20 mille. مليار اليوم. مليار اليوم مليار. Oui. اعطينا سيدي visite تاع قيس 50,000. Caniche. Caniche تاع caniche. سبحان الله. ما رانا ندورو فيه هذا في العالم هذاك. Bon courage سيدي. تفضل. ان شاء الله مليار. عسى. هذه عاد 50 50 مليعة. بارابام بارابام. Oui. ها البنك يقول لك au fait اللعبة هذه ماشي كي تلقاي المليار تديه، بالك ما فهمتيهاش. Au cas où، au cas où t'inquiète، oui t'inquiète. ما فهمتش. قال لكم يحلوا بالك. Ne vous inquiétez surtout pas. Voilà, c'est bon. J'ai bien compris le principe du jeu. Audiovisuel. النشرة هذه كانت تقدم النشرة نوض حرب عالمية، أنا نقول لك من دوك. وانفجرت نهار اليوم قنبلة. Non non، تما ما تعقلنيش. تما ما تلبس الماسك. على بالك باللي استنى استنى البنك حياتهم كاع ويخدموا معايا، تلاقاها تدور معاك زعما في البيرو ولا واش راك سفيان ça va لاباس normal، ومن بعد غير دخل ستوديو وذهب اليوم عبد القادر كدا. Non، ça dépend، الاخبار لازم لها double personnalité. علاه؟ Non، الاخبار لازم لها sérieux. حنا نلعبوا ب la personnalité تاعنا normal، la voix تاعنا اش نبدلها انا. Donc هذه قالت لك دير الاخبار تلبس الماسك. لازم. قال لك عندك كاش عنوان هكذا، كاش عناوين. Non كي خيرني كاني paniquée. اليوم هي خايفة. Non ماشي خايفة. Paniquée. panique راح شوية هكذا. عيلة الخوف لا لا. شوية. صحيت. La panique parce que علاش؟ C'est normal, la première télé, c'est la première télé. Non, c'est pas la première. C'est pas la première télé. شحال درتي les télés من قبل؟ درت. ما على باليش هذه، اسمع des castings دار les télés. اه صح، c'est pas la première télé. D'accord, OK. نجي لك. حاضر. البنك يعرض عليك بعد ما عرض عليك 10 ملايين سنتيم، 20 مليون سنتيم، الان عرض عليك 23 مليون سنتيم، 230 الف دينار جزائري في الاتصال الثالث تاع البنك. ناخذ الرد تاعك اذا سمحتي بعد الفاصل، فاصل ونتواصل. عسلامتكم، مرحبا بكم معنا في الجزء الثاني لحصتنا اليوم، و candidate من العاصمة الاخت قوسم ليديا، étudiante deuxième année تاع journalisme اللي فيها 4 سنوات، on s'entend bien؟ Non, troisième. Ok, troisième année. 3 ans. فيها 3 ans. LMD ومن بعد. اه d'accord، بكري كانت شوية 4 بكري. كانت صح. نقصوا لها دوكا tellement niveau عالي، نقصوا لها، عجب. كي شغل obligatoire، تسمى كان ما ديرش master 1، master 2، ما la licence وحدها ما تكفيش، تسمى كي شغل داخله معاهم باش تولي 5 سنين قرايه. اه d'accord، مالا je retire ce que j'ai dit. هايلين، مليح، 5 سنوات مليح. البنك ذاك بعد كان عرض عليك، اتصل بك ثلاث مرات، ثلاث مرات عطاك ثلاث عروض، ثلاث عروض. حاجة مليحة انه كامل جاو تصاعديا، مشاو طالعين. دينا ب 10 ملايين سنتيم، 20 مليون سنتيم، والان دوكا ب 23 مليون سنتيم. نديروا حوصله صغيرة اذا حبيتي، نقولوا بلي حلينا لحد الان 12 علبه، بقات لنا 10 علب، وحده راهي هنا وتسعة راهم متواجدين لهيك. 500 مليون سنتيم، مليار سنتيم، 30 مليون سنتيم. انا مليار هذيك نحيتو كي شغل راح. نعم؟ المليار هذيك نحيتو كي شغل راح. كي نحيتو شغل راح. ايه، parce que oui. يقلق، يعني شغل يدير هو يقلق. تشوفو شغل تتقلق. صح، donc de préférence نحوهم طابلو، هذه هي. باش نفهم، ماشي باش نفهم بين داك يقدر، ها c'est ça، يقدر un candidat يعطيك un conseil، donc تدانا اليوم نحو مليار، قال علاش جيتو نتوما؟ جينا برك. لا، ماشي من الطابلو، تنحي يعني من راسك. من راسك، de préférence، c'est bonne tactique. انا من عندي كان تركزي على شوربة vermicelle، ما نكذبش عليك. هذيك حاجة تركز فيها وتقلق عليها، هذيك اللي ما تجيش. والله العظيم. يتكتك الجان. قولي لي برك، 23 مليون تدي ولا تخلي؟ نخلي. نخلي؟ Oui. نخلي. Nadia, numéro 3. 3. Oui, bien sûr, 3. Madame Nadia من عنابة بونا. تاتا نادية. تاتا نادية. لا لا، قالت لي نادية، نادية. نادية parce que لا لا. قالت لي نادية، الحق ما يكذبش. اه، قلت لك نادية parce que تباني صغيرة. ليديا، نتوحشوك. لا، رانا تاني هذا شنو نخمم. كيف راح ما m'attendais pas نخرج. كيفاش راح تكون la vie بلا بكم؟ Non، ولا غير الحق. نلقاه عندك اكيد شربة vermicelle. Sûr. اكيد، يبا. Bon، ليديا elle insistait، قالت لك يا ودي ماذا بيا تنحى من الطابلو، ما نحيناه، انا نحيناه من ال tableau، c'est bon، نحيناه، هاي c'est bon. ما خلي لي برك ال 500 مليون وال 100 مليون، الله يرضى عليك، زيدوا. مكتوبة. Yes. 18. 18، صديقي وليد. السلام عليكم. خويا وليد، bonsoir وليد، شي السلام عليكم، bonsoir. Pardon, pardon. You monsieur. هاي. لا لا لا، السلام هي. Je rigole. كاينه عفسه ثاني برك نقولها لك. زيد. تغني مليح سفيان. صح. عبد تغني لنا هنا في les coulisses. يلي. تغني لنا في les coulisses. مثلا واش تغني مثلا زعما؟ كلش. كلش. اه، كلش، و la voix. ما يهدرش، vibreur يا اخ. قلت الناس ماشي مكتوبة في l'affiche، من بعد نديرو فيها break تاع 30 secondes تاع The Voice صغير، 30 secondes، ما عرفتش عبالك، خير خير، un petit The Voice صغير. دوك هيا السؤال، est-ce que The Voice ولا Voice Kids؟ اه non، لا. Voice، Voice، سقسي برك، سقسي. Voice، Voice. 18، وليد. هات شربة vermicelle. ان شاء الله. هيا concentrez دوكا، concentrez، جيب لنا des bonnes pâtes. هيا concentrez من فضلك. عيسى numéro 13. par exemple رقم 13، نمشيو لعين تموشنت، صديقنا عيسى يا حبيبي. البارح ما خرجتليش الجاري، اليوم خرج لي شوربة vermicelle. ان شاء الله. ان شاء الله، صح اخويا. الى قبل. راه قدام محمود. الى قبل. شوف محمود، كلش مسموح ليك اليوم. تفضل يا محمود. شوف محمود. وفيها معطاف. فيها معطاف. نفس المعطاف وتركتيه فيها. روح. الله فيها معطاف يا الله، فيها معطاف. Son cœur est brisé. حبيبي شحال قلت لي؟ بصح علاش هضرت بالعقل؟ حاضر خلاص خويا، بصح au moins نسمعك، انا نسمع فيك. OK او زعفان. علاش؟ ما كاشا او زعفان. واش درنا؟ ما بيش علاش ما هضر لا قال لي لا صح عليه والو. 13 مليون، بصح واش بيك تهضر بالعقل؟ اسمعنيش خلاص. ما كاشا قال لك 13 مليون. شوفي معاك. En sachant باللي بقات لنا سلسلة وحده تاع ثلاثة. En sachant باللي لازم في هذه السلسلة تاع ثلاثة الى تخليتي هذا العرض لازم نتفاداو ونطيحوا في العلبة تاع 500 مليون. En sachant باللي ال banquier في بعض الاحيان اللي انت تعيطي له ماكاشا يستعمل هذه التقنية باش ربما تدي انت المبلغ، وربما عندك مبلغ كبير، ربما. En sachant باللي c'est pas dans tous les cas de figure صرا هكذا. Question de chance en tout cas. Yes. Voilà. Donc تدي ولا تخلي؟ خلي. بام بام بام. 3 boîtes. سطيف سطيف ولا مسيلة؟ 22. Le 22 22 22 22 نمشيو لمسيلة. خرجتينا قنبلة عالمية البارح ولا البارح ما شفيتش؟ Mais قنبلة البارح قنبلة. هات برك. Bon القنبلة كبيرة مشات، بقات لنا قنبلة صغيرة. Non vaut mieux pas باش نعيشوا معاك اللحظات تاع القنابل. خسارة عليك تخلينا هكذا. تفضلي. 10 ملايين، 10 ملايين سنتيم، 10 ملايين سنتيم، 10 ملايين سنتيم. يا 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 هاي يا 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 الزهراوي تفتت. اسكت برك. سلفوهولي. الزهراوي روح رميله. حجر حجر. فاطمة numéro 7. ما عنديش هذه. انا عندي فاطمة، فاطمة، بصح فاطمة ما عنديش. فاتي. افتحي العلبة تاعك وشربها vermicelle في سكيك دارك. كملي لنا على 500 مليون خلينا نروحو صح. ها؟ ما وجدتش la vermicelle مازال ما حطيتهاش. يزي. تما 500 مليون. تما حاب يقول لا نقول لك بلي تما انا. هات. Bonne chance. Top ال top des tops. ال top des tops. راح نلعبوا l'émission اليوم على مليون. يا سلام يا سلام، نلعبوا على مليون. Non non, on va jouer pour s'amuser. Non même On pas va jouer pour s'amuser. ماشي حاجة. Même pas d'accord. زيدي واحدة اقضي لي على المليون. اي اليوم نلعبوا على coupe du monde تاع ال vermicelle. مريم numéro 4. مدام مريم نلقاو عندها مليون ثاني ان شاء الله. C'est extraordinaire. Dommage, dommage. والله ردي ولا خلي تاع صوماليا هذه، تاع الموزمبيق، ويا ربي انا نلعبوا على المليون. و les SMS هاك هاك هاك، les SMS هاك هاك، الصغار كاع يتبعت. يا ربي نقسم على المليون. كريمة ما حبيت تقسم على الطبسي vermicelle. عليا لو المليون ديالي. Non، البنك او يسالك، قال لك est-ce que تعرفي la recette تاع شوربة vermicelle؟ واش ما شوربة انا؟ شوربة هذيك vermicelle. شوربة حمراء. هذيك الحمراء اللي فيها المرقه هذيك. ولا هذيك بالحليب والفروماج؟ الحليب والفروماج. كيما قلت لي شحال داروا مولوديا بخير. راح ما ماركة حشود وكذا، على بالي على بالي. ومن بعد يقول لك على نسبه العنوسه. والله العظيم البنكي قال لك مش عارف نقول لك، قال لك بدلي، مش عارف نقول لك، قال لك بدلي. 30 مليون. اختي دوك حنا لا نلعبوا خلي، نلعبوا ولا ما خلي. كان والو، ما كان والو، قولي لنا. خلي، خلي. خليناش هكذا، ما تخسريناش l'émission. خلي. Il y a des règles de jeu. La règle du jeu, c'est d'essayer de gagner quelque chose. لا. Jamais vu واحد دخل في émission ماذا به يخسر. Si c'est le cas, je me demande علاش درتي casting. لا غير. اه vas-y. قولي لي. Venez juste pour participer. D'accord, هذا juste ما comme كان. ça. J'avais une D'accord. curiosité. يا خويا ان شاء الله مالا كي تكمل l'émission تاعنا تولي très célèbre. ان شاء الله بشربة. Je pense que c'est déjà fait. وان شاء الله tellement تولي célèbre تقتلينا ب les selfies وتحسبي le nombre تاع les fans ولا les followers هكذا في les pages. وهذا ما كان. Moi j'ai pas de page en tout. On y va؟ واش درنا؟ نبدلو ولا نبدلوش؟ Non، خليه. خلي. علبتين. أستاذ محمد. استاذ محمد، حاضر. استاذ محمد، استاذ محمد رقم 1، number uno. العلبة تاعك من فضلك استاذ محمد، افتحها من فضلك. ما عندوش يقول. ما عندوش وش يقول. مليون وش نهضر. تفضل استاذ. انا نلعب يعجز اللسان عن التعبير. هذا واش نقول خويا برك. نخلي العلبة هي اللي تتكلم. ايبا شربة vermicelle. زيد واحدة. 17. 17، non. Non، 17. بالتوفيق. Oh merci. با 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 با. راكو تضحكوا، راكو تمسخروا، صح ديروا في بالكم نحن نلعبوا على 300,000، نلعبوا على 300,000. اسمح لي، نحن داخلين ال Guinness Book هكذا. À votre service. لا البنك يعرض عليك التغيير المرة الثانية. نخلي ونروحوا دوكا نحلوا العلبة رقم 20. ريما. باش نعرفوا est-ce que اليوم الاخت ليديا تمشي ب 100,000 ولا ب 300,000. سؤال القرن، سؤال السنة، والرد سوف يكون بعد الفاصل، parce que حنا لازم ندخلوا فلوس. فاصل ونتواصل. عسلامتكم، مرحبا بكم معنا في الجزء الثالث والاخير لحصتنا لنا اليوم. كما راهو ظاهر على الصورة، حقيقة اليوم جوزنا une émission super rapide. Catastrophique. Catastrophique، mais catastrophique من حيث المبالغ المالية. لاول مرة نطيح مع un candidat ولا candidate اللي ما عنده حاجة، est-ce que هو يربح ولا يخسر. نتسائلوا. تبعت رسالة قصيرة بالدراهم، بعتي واحدة ولا زوج؟ وحده برك. واحدة، داك الزهر المنحوس، واحدة ويهضر هكذا في الدار. بالتالي تبعت رسالة قصيرة بالدراهم، يعيطوا لك باش تجي casting، تجي بالدراهم. وتزيد تقعد تسنى يعطوك تاريخ تاع المرور تاعك في الحصة، ومن بعد تحضر، ومن بعد تتعب كيما هم تعبين، كيما حنا رانا تعبين. في اخر المطاف انه ما يهمش est-ce que تحصلوا على مليار او تحصلوا على 100,000 او بالاحرى تحصلوا على 5 دراهم، ما يهمش. احنا واحد اخرين ربما يقدروا يقدموا لنا انتقادات ويقول لك ربما لازم تعرفوا تخيروا. دوكا هذه حصة ما فيهاش مستوى تلعب ثقافي. على la chance. Pardon. تلعب على على la chance. ما لازمش هنا تسمى تكون عند الانسان مستوى ثقافي كبير، مثلا كيما الحصص اللي موالف يشارك فيهم الاستاذ محمد وفيها des castings هنا. donc c'est pour tout le monde، وحنا لينا نقولوا لازم نديروا مزج بين اللعب، الترفيه، et pourquoi pas gagner حاجه، parce que تلعب ماتش في الحومه ماذا بك تخسر ما تربحش، تربح. Voilà. Donc هنا حسينا من خلال ال passage تاعك بلي هذا الشيء c'est pas important. C'est vrai, c'est juste une émission de jeu, mais faut jouer le jeu. لازم نلعب، نشوف مع ال banquier. Oui، راكي خلاص في الماضي كي لعبتي. لعبت، c'est bon، genre. Genre انا في 200,000، 300,000. انا دوك نفهمك، سواء تلعب ولا ما تلعبش ولا تنيغوسي ولا لا مع ال banquier، يبقى ال résultat question de chance، فهمتني؟ Le résultat ماشي في يدك تحكم فيه، تجيبو ولا فهمتني كيف؟ Si. كيما par القرايه، نعطيك exemple، القرايه، القراية تعب لها، تقرا، تجيب، ما impossible ما تجيبش. بصح النهار اللي عيط لك ال banquier وعطاك تغيير، كانوا باقي مبالغ كبار، نغير انا. ايوا كيف قولي لي هنا كنت قادرة نغير وعندي هنايا somme كبيره. Non mais انا je joue. Bon, l'essentiel اليوم كي ندي معاك فلوس c'est clair. Donc الفلوس هذوما راهم beaucoup plus pour le gars تاع le SMS. On pense à ce monsieur, la dame qui a envoyé des messages SMS qui va partager معاك le gain. Donc هذا باش نقول لك. Mais bon, sinon حنا on n'a pas à se plaindre، كنتي candidate sympathique، هايله، هبلناك شويه، ضحكنا. Mais ça m'a fait un grand plaisir. Partagé. راح تخلينا un cœur brisé هنا محمود، حنا محمود انا مش في عالم مسكين محمود. نجي نزوركم، نجي. محمود، c'est bon، شي عاود فطنا باك السيد كي قالت له عاود نجي فطن دير لي هكا. محمود، c'est bon، قولي لي دوك. نعم. تزيد تشونجي ولا ما تشونجيش؟ نعم، دائما. Donc c'est vrai que c'est un portefeuille, mais bon, avant c'était important. ولا غير عندي une certaine curiosité باش نعرف واش كاين في la boîte ديالي. Donc نخلي. Donc نخلي. مدام ريما، افتحينا العلبة تاعك. يا ترى كان عندها في العلبة تاعها 1000 دينار ولا كان عندها 3000 دينار؟ S'il vous plaît. صحيتي، تفضلي. هذاك ما حبش يتحرك. تفضلي مدام. كان عندك 1000 دينار. زهر ازهر. Merci beaucoup, ça a été un plaisir. طالع براحتك. اذا شكرا لك الاخت ليديا، هبلناها شوية على كل حال، mais bon، كانت émission، الله غالب، faut bien لازم نحترموا bien sûr هذا الوقت تاع كامل الغاشي وش حد دير. Quoique انا فيليسا طونطون. شكرا لكم، تلاقاو بكم ايوا الاسبوع القادم ان شاء الله، ولا تلاقاو بكم في عدد واحد اخر وجدي تعدي ولا خلي لكم العين. تهلاو في روحكم، صحيتكم.